عندي حلم واحد في حياتي خاوتي، راني حاب كي نزعف نولي نطول في الزعف تاعي، راني حاب نولي كيما هذوك الناس اللي يزعفوا سمانه، شهر، عام، وزعما الناس يجوا يراضوهم ب les cadeaux، بالكلام الحلو، يقولوا لهم سمحونا، وهما زعما يتقلشوا ويقولوا لهم ما نسمحولكم، عطونا la recette كيف راكم تزعفوا. انا حاب نتعلم نزعف خاوتي. انا خطرة سييت نزعف، زعفت واحد الساعة ولا ساعة ونص ومن بعد ما قدرتش، متعب نفسيا خاوتي والله غير متعب. انا même زعما كي نزعف نقعد نستنى كش واحد يجي يقول لي اسمح لي، ما كاش اللي يجي يقول لي اسمح لي نرجع لحالتي الاصلية. راك حابني نموت بزاف. انا même تزعفني ومن بعد تجي تضحك معايا نضحك معاك. انا علاه داير هكا، علاه حبك. راني حاب نسيي الشعور تاع بنادم يجي يقول لي اسمح لي. هذا البنادم اللي واقف قدامكم عايش بزاف في هاد الدنيا خاوتي، و jamais يسمع كلمة اسمح لي. عباك من كثرة اللي راني manque تاع كلمة اسمح لي، راني مين ذاك نغلط مع روحي باه نقول لروحي اسمح لي. انيس يسقم روحك. عندي حلم واحد في حياتي خاوتي، راني حاب كي نزعف نولي نطول في الزعف تاعي، راني حاب نولي كيما هذوك الناس اللي يزعفوا سمانه، شهر، عام، وزعما الناس يجوا يراضوهم ب les cadeaux، بالكلام الحلو، يقولوا لهم سمحونا، وهما زعما يتقلشوا يقولوا لهم ما نسمحولكمش، عطونا la recette كيف راكم تزعفوا. راني حاب نتعلم نزعف خاوتي. انا خطرة سييت نزعف، زعفت واحد الساعة ولا ساعة ونص ومن بعد ما قدرتش، متعب نفسيا خاوتي والله غير متعب. انا même زعما كي نزعف نقعد نستنى كش واحد يجي يقول لي اسمح لي، ما كاش اللي يجي يقول لي اسمح لي نرجع لحالتي الاصلية. راك حابني نموت بزاف. انا même تزعفني ومن بعد تجي تضحك معايا نضحك معاك. انا علاه داير هكا، علاه حبك. راني حاب نسيي الشعور تاع بنادم يجي يقول لي اسمح لي. هذا البنادم اللي واقف قدامكم عايش بزاف في هاد الدنيا خاوتي، و jamais يسمع كلمة اسمح لي. عباك من كثرة اللي راني manque تاع كلمة اسمح لي، راني مين ذاك نغلط مع روحي باه نقول لروحي اسمح لي. انيس يسقم روحك. عندي حلم واحد في حياتي خاوتي، راني حاب كي نزعف نولي نطول في الزعف تاعي، راني حاب نولي كيما هذوك الناس اللي يزعفوا سمانه، شهر، عام، وزعما الناس يجوا يراضوهم ب les cadeaux، بالكلام الحلو، يقولوا لهم سمحونا، وهما زعما يتقلشوا يقولوا لهم ما نسمحولكمش، عطونا la recette كيف راكم تزعفوا. راني حاب نتعلم نزعف خاوتي. انا خطرة سييت نزعف، زعفت واحد الساعة ولا ساعة ونص ومن بعد ما قدرتش، متعب نفسيا خاوتي والله غير متعب. انا même زعما كي نزعف نقعد نستنى كش